السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نشوفو لا كوموند لين. غادي نختار سكتش في الفرونت بلين. لا با دوتي سكتش عندنا لاين، غادي نخلي باي ديفولت از سكتش، يعني نتحكم في لا لين كيما بغيت. دونك غادي نكليكي باش نسبيسيفي البروميير بوان من لوريجين، وإلا جريت لا لين لهنايا غادي واحد لو سامبل بصفر كيوريني بلي لا لين الي اوريزونتال. عندنا كيلكو زانفورماسيون يقدروا ينفعوك بحال لا لونغور و دوغري. عندنا 0 دوغري. الا طلعت للفوق عندنا سامبول كيبين لنا فيرتيكال 90 درجة 180 درجة اوريزونتال. وي دونك يعني تقدر تسبيسيفي واش اوريزونتال و فيرتيكال دي الديبي، سينون مثلا كليكيت هنايا مي بغيت نرجع لا لين اوريزونتال ولا فيرتيكال. دونك مالك الا تكليكي في هاد لو بوين وتجر، يبان لك لو سامبول بالبيض دابا. سينون غير سيليكسيوني لا لين، كليكي على لا لين مرة وحدة. عندك هنايا relations، دونك غادي نختار horizontal، كونترول زد باش ترجع للور، vertical، كونترول زد، فيكس. فيكس يعني كيف ما رسمتي لا لين بالأولى كيفيكسيها في نفس لي كوردوني. داكور، دونك اشنو غادي يوقع الا بغيت نبدل من فيكس horizontal؟ دونك غادي نكليكي على لا لين، و الا كليكيت على horizontal غيعطيني ايرور، حيتاش خاصني انولي وحده من لي غولاسيون. دونك غادي نكليكي على فيكس وغادي نسوبريميها. دونك الا كليكيت على لا لين عندنا دو زوط اوبسيون. انفينيت لينث كنمشي مع لا نهايه، نكليك كونترول زد باش نرجع للور. فور كونستراكشن يعني كنكونفيرتي هاد لا لين من اون لين دو ديسان ل لين دو كونستركسيون، وفعلا كنقدروا نديكوشيو هادي وترجع لا لين نورمال. دونك هادي بالنسبه ل از سكتش. دابا الا مشيت لا لين كنقدر نختار اوريزونتال. في هاد الحاله كنقدر نسبيسيفي غير بروميي بوين دوزيام بوين، مي لا ديريكسيون كتبقى ديما هوريزونتال حيت ديجا ليميتيت لو سيستيم شنو يدير. داكور، دونك لين فيرتيكال، لين بغيت نعطي واحد لونغل مثلا 50، عفوا اونغل 50، وغادي نكليكي مثلا من لو سونتر. دونك 50 ديجا كتخاد من اليمين. باش نفيريفيو غادي نكليكي على هاد لا لين وهاد لا لين عندنا 50 درجة. دونك هادي بالنسبة للين شفنا كاع لي زوبسيون. بار كونطر بالنسبة لسنترلاين قلنا بلي هادي كتستعمل بوغ لا كونستركسيون. دونك لا ميم نفس داكشي اللي شفنا في لين كيطبق على سنترلاين، حتى هي نقدروا نرجعوها من سنترلاين لاين.